بنات عمي ولاد عمي، السلام. فيديو جديد، قصتي مع الصباغ. جبت الصباغ للدار، مشيت عند واحد الراجل نعتني الدار ديال الصباغ. مشيت عنده في الليل، قلت له باغية نصبغ الدار دابا العيد وبغينا نبدل ال couleur. قال لي اش من couleur بغيتي؟ قلت له بغيت نديرها في الاحمر. قال لي الاحمر لا، ما يمكنش، الاحمر راه تيجي لون اللي تيعمي. قال لي شوفي شي لون اخر. قال لي واش شريتي الصباغه؟ قلت له باقا ما شريتهاش، تجي عاد نشريها. قال لي كيفاش؟ قلت له تجي للدار وتشوفها، عاد باش غنمشيو نشريو الصباغه. ايوا صافي، غدا يكون خير. رجعت للدار وبديك الليلة كنحلم بالصباغه وبديك اللون اللي غادي ندير. تنفكر شنو اللون غادي ندير باش ملي يجي الصباغ يلقاني مفكرة ومقررة. ملي وصل الصباح ما جاش الصباغ، وانا لبست جلابتي ومشيت لعندو. قلت له واش هاد الكلمة ديال الرجال، علاش ما جيتيش؟ قال لي راني تنصبح ناعس. قلت له كيفاش ناعس؟ راك عندك الخدمة، وانايا درت معاك الكلمة اللي ما غاديش تصبغ ليا، خليني ندبر على راسي. قال لي ما يكون ها خاطرك، ما تقلقيش، خذي هاد الكرسي وجلسي عليه على ما نغسل وجهي ونخرج لعندك. صافي صافي، يلا انا نتسناك ما تعطلش. بقيت كنتسنى الصباغ تا غسل وجهه وجا لعندي. قال لي بلاتي نجيب واحد الخرشاشه ديال الموتور. قلت له علاش؟ قال لي تنهز ليا الدوزان سكريلي. قلت له راه ماشي بعدين بزاف. قال لي هكاك انا ولفت الموتور، الموتور هو رجليا، ما كاين باس، يلا زيدي ركبي من مورايا. قلت له كيفاش نركب وبس نوصلو تمايا؟ واش انايا نمشيو وانت تبقاي من مورايا تنتي رجلك؟ قلت له واخا واخا. ركبت من موراه وركبت ديك الدوزان من مورايا. ديك الشيتا اللي في الصاك فرعات ليا الظهر، حنا جايين وهي كضرب فيا وانا نوقفو في نص الدار. قلت له هاد الشيتا ديالك اللي مداير ليها الراس ديالها من جيتي، انا جالسة كضرب فيا، الموتور كيتحضر فيا كضرب فيا. نزل قاد الشاكوش ديالو، وقفنا الموتور وصاوب ديك الصاك قادو وصابو مزيان، مخلاش يضربوني ديك الماء اللي فيه، ودارو في القيدو اللي عنده. وركبت عاد ارتاحيت، بقيت غاديين هنا غاديين فيه تا وصلنا. هبط ديك الساعات وهو يتبعني نزل وصور ديك الموتور مع واحد ال poteau. قلت له علاش صورتيه مع ال poteau؟ قال لي ما تنتيقش، لازم من نصورتو مع ال poteau ونصورتو مع راسو. قلت له غريبة هادي، أول مرة نشوفها. هو قال لي بابا صغيرة مع راساتك مازال تشوفي. دخلنا، قلت له زيد دخل تا نبقاوش نضيعو في الوقت، ما عنديش الوقت اللي نضيع، تابعيني بزاف د المطارق، يلا دخل باش نوريك شنو كاين، يلا ندخلو بسم الله. بقيت كنوري في ديك الدار اللي مدايرة بحال الخربة كاملة مكسرة كاملة، كايلة هاد التونية. اش هاد الحالة، اش هاد الحالة، اما كي صبغتي دارك؟ قلتلو باش غنصبغها انا، لقيت باش نعيش هاد نصبغ الدار، نحمد الله اللي ما تنخلص الكرا. هادي هاد الدار ديال الوالدين خليوها ليا، الله يرحمهم ويجدد ليهم الرحمات. ايوا بات ساكنة ما تنخلص الكرا مرتاحة الحمد لله، هادي راها نعمة كبيرة. قال لي بصح عندك الحق، الكرا راه صعيب وكيوصل عليك كل شهر ضبية بحال ربشة العين وخصك تخلصيه، ما حيدتك الماكلة ما حيدتك الكرا. قلت له اي انا غير الماكلة وما تكافيتش معاها. قال لي اش من صباغة غتصبغي بيها هاد الخربة؟ قلت له باقا ما عرفتش، لازم نفكر في الليل ولكن ما عرفتش. قال لي جا نقول لك واحد الاقتراح. قلت له شنو هو؟ قال لي ديري ليها غير الجير بارك عليك، غتجير راه زوين. قلت له كيفاش الجير؟ انا بغيت نصبغها. قال لي تجير صباغة وخلطيه باللون. قلت له كيفاش اللون؟ قال لي انا غنمشي نشري ديك الشي، عطيني غير الفلوس. انا قلت له خصني نمشي معاك، انا نعطيك الفلوس نمشي انا وياك باش نشوف شنو كاين. ايوا يلا معايا باش تشوفي بعينك، حيت هاد الخربة بلا ما تضيعي فيها الصباغة، اما في حالتها ما يتشاف. ولا جيتي تصبغيها خصك تكرطيها كاملة. شكون غيكرطها لك؟ خصك تجيبي الخدام اللي كرطها لك، انا غنصبغ لك ماشي غنكرط لك. قلت له صافي يلا نمشيو نشريو السيخ. وكان الجير راه تيتفزك، ما كي يسبقوش بيه في البلاصة. قلت له كيفاش؟ قلت له انا عمرني ما سبقت. قال لي خصك تفزكيه وتبيتيه، اذا ما غاديش نصبغو اليوم. الصبايغ راه الا بغيتي تصبغي بيهم اخر صباغه ما شحال كتسوى، ما تقديش عليها. وهاد الخدمة بلا ما تضيعي فيها الصباغه راه صالحه غير الجير. الناس اللي عندهم بحال هاد الديور غير كيجيروهم. واخا نمشيو نشريو الجير، وكيفاش فوقاش نصبغو؟ غتبيتيه. ودابا انا نمشي بحالاتي نترزق ربي، ديك الساعات ما نرجع لعندك غدا ولا شوف فوقاش وتقدري تصبغي حتى لراسك، نخلي لك الشيتا وصبغي. قلت له لا لا لا، انا ما نعرفش في هذا الشيء، لازم توريني كيفاش نصبغ، ولو غير تجي توريني. قال لي نجيك ما فيها حتى باس. وصافي مشينا شرينا الجير وجبناه للدار، وجبت واحد البانيه ديال التصبين وحطينا ديك الحجرات تما. وقال لي يا خويلي من الماء. قلت له واش شوية ولا بزاف؟ قال لي ما بين وبين، بغيتي ثقيل ديري الماء شوية، بغيتي خفيف ديري الماء بزاف. قلت له الصباغه فوقاش غنديروها؟ قال لي حتى الغدا نوريك. ومشى بحالو. واللي غدا صبحت علينا النبيري فيبتهم الناس. قلت له يلا اجي معايا. جينا في ديك الموتور الثاني، زطاو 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 تا وصلنا للدار، ربطو مع ال poteau ودخلنا. وكنت موجدة واحد البيرد مع قطير اتاي، واحد الزويتي، درت واحد نصيص ديال الخبز ديال الزرع، وراه تهليت فيه الصراحة، حيت الزيتون كنحطو بين الناس العزاز، وراني تهليت فيه ملي حطيت له الزيتون. وبقينا كناكلو في ديك الزيتون وكنحطو العظوم وكنشرشرو في اتاي وكنشربو حتى شبعنا الكرش. قلت له دابا نوض وريني ولا صبغ ليا انت، وراه غتهلا فيك ما تخافش، تسحبلك ما نخلصكش، ها الفلوس ها الفلوس، شتي الفلوس ها الفلوس. جبت له الفلوس من الزيف ديالي صراحة. قلت له ها الفلوس، قلت له ها 50 درهم. قال لي كيفاش 50 درهم؟ انتي صباتي تخلص ب50 درهم؟ ايوا شحال كيتخلص 50 درهم؟ راني جبتها على عام 50 درهم، راه عرفتي شناهيا؟ ونعطيك أكثر من 50 درهم. 50 درهم غنتشاطر معاك عاد باش نعطيها لك، وما غاديش نعطيها لك كاملة. الصباغ نقز وقال لي والله الا بقيتي فيا بنت الناس غادي ندير معاك المزيان، غادي نصبغ لك فابور من عندي. قلت له كيفاش فابور من عندك؟ زعما غادي نخلط لك داكشي ونقاد لك ونصبغ لك الدار بلا ما تخلصيني، بغيت نتعامل معاك في سبيل الله. قلت له بصح ولا تضحك عليا؟ قال لي بصح. ديك الساعات بدا كيخلط، جبنا ديك القرعة خلطنا في واحد السطيل بوحديتو، وقصنا لها شوية الجير وخلطناها، وانا غير كنشوف وكنعاونو، تيقول لي وكندير. بقيت كنشوف في ديك العجب اللي كيخلط. جينا واحد الصباغه صفرا نديرها بحال مربينه، وبقينا كنقشرو ديك الحيط، حيت قال لي لازم ما يتقشر داك الشيء اللي طايب. بدينا كنقشروه بواحد الملاسه، بديت كنضرب حتى هو كيضرب واحد الكراطه. وهاد الساعة فلطات لديك الكراطه وجات فيا، وانا نطير عليه بعدا. قلت له واش هاد قلة الحيا واش هاد قلة ترابي؟ ضربتيني مالك ما كتشوفش؟ كثر ما ضرباني الحياة مدقدقاني. ايوا سمحي ليا ما درتلكش بالعاني، والله ما درتلك بالعاني، سمحي ليا ولا عوضها لك، عندي لك واحد الصباغه فيها تركه. يلا خليني نصبغ دابا. صافي سالينا، جمعي داكشي شطبيه ديك الكسكس اللي طاح، وخليني نصبغ ونركز ونشوف الزواقه كيفاش غندير لك الزواقه. كيفاش بغيتي ندير لك الزواقه؟ قلت له الزواقه انا ما عارفاش، ولا فين تنتخيل من المخيله ديالي. دير ليا بحال القنات، ديك القنات ديال الحيوطه دير لي فيهم بحال القنات. كيفاش القنات؟ دير لي بحال القنات بحال القطب مقري مقري، دير لي مقاقل خارجين تمايا، ودوز لي واحد السينتا، ديك السينتا ملي تدوزها دير لي واحد الوردات. كيفاش وردات؟ بغيت وردات، الناس دايرين وردات، دايرين السطوله ديال الورد كنشوفهم دايرينهم في الحيوطه، انا بغيت بحالهم. ايوا هداك الشي راه قديم، انا بغيت داك الشي، انا عمرني ما صبرت وبغيت ندير ديك الديكور، بغيت نشوف ديك السطوله ديال الورد المحابق في البيت ديالي. ايوا صافي ما يكون غير خاطر، كندير لك داك الشي اللي بغيتي. بدينا. نصبغو، هو كيصبغ وانا كنعاونو، انا كنصبغ بواحد الشويته صغيرة كنخلط تمايا، حيت عزيزه ليا هاد التقبيشات، كنبغي نتقبش واخا ما تنعرفش الحاجة كنداح عليها. بقيت كنصبغ حداه واحد الحوايطه في جنب، قال لي راكي مزيان تتعرفي تصبغي. قلت له واقيلا كان خصني نصبغ غير راسي، قلت له كان خصني نصبغ غير بوحديتي ما نجيبكش نتايا، ولكن راك نتايا غادي تصبغ لي فابور، عندك ترجع في كلامك. قال لي لما سكتيش راه غنرجع في كلامي، ايوا سيري ديري ليا شي حاجة ندوخ بها الراس. قلت له كيفاش ندوخ بها الراس؟ ايوا قال لي قبل ما نتسنجف عليك تركبوني القناتيش. قلت له انا ما عنديش القهوة، بلاتي نشوف القهوة، كلا باقا عندي واحد 2 دراهم باش نشري 2 دراهم ديال القهوة. قال لي بلاش ما تمشي تشري 2 دراهم ديال القهوة الغزالة، خليك غير حدايا. قلت له واش هاد قلة الحياة، كيفاش خليك غير حدايا والغزالة؟ ما عمرني شي واحد قال لي هاد قلة الترابي. قال لي مالك ما عجباتكش؟ وانا بعتراني عجبتيني. قلت له عجبتك؟ يلا نزل. وانا نزدحو بديك السلوم، بغا يقلل ليا الحياة وانا نخرج فيه العفاريت ديالي. جبت ديك السلوم مشكرف اللي كان عندي هذا الباب، كنت كنطلع بيها في الدار نشر الحوايج، جبتو من كراورو. جبت ديك السلوم، عندي واحد السلوم مشقرف عنده كل جهة في شكلي. كان واحد العراش ديال واحد الشجرة حدانا، وديتهم لواحد النجار ودار لهم واحد بحال الصوميلات بحال واحد الخشبات ولاقاهم ودارهم سلوم. هادوك هما اللي كنت كنطلع نشر بيه الحوايج، هو اللي صباغ طلع باش يسمع بيه، وانا نجر ديك السلوم وجبتو مزدوح على ظهرو، تتقوس من ظهرو وتهرس من ظهرو واقيلا، وجريت عليه. قلت له بغيتي تقلل ليا الحياة، شفتيني وحداني يا بغيتي تضحك عليا، يلا هاك يلا خرج. وركت عليا بديك الشطابة تا ولا عامر غاجير، وخرج كيجري لبرا. ومشيت انايا بقيت كنصبغ، سديت الباب ديال خربتي وبديت كنصبغ راسي، وصبغت وجات صباغه زوينة، درت داكشي من المخيله ديالي، ودرت ديك الصبيغه زوقت بها داك الفيزان، ودرت اللي في دماغي رسمت تمايا في ديك الدار، ولات بحال الحديقة. وواحد النهار جاتي يدق عليا، خرجت له ديك الباكاج ديالو وقلت له رجعتي دكاتي في هاد الدار غنوريك نجوم بنهار. بنات عمي ولاد عمي، القصة تسالات، انتظروا القصة.